بسم الله الرحمن الرحيم. شباب كتير جدا بيقولنا في عمر ال20 وال30 سنة بيبقى عندهم آلام في أسفل الظهر قوية جدا جدا جدا. بيبقى عندهم إفرازات وريحة مش كويسة، ولما يتعب ويروح يكشف أو يجيلنا نكتشف إن هو عنده ناسور عصعصي أو ما يعرف بكيس الشعر. إيه هو؟ بيتكون إزاي؟ وإيه أعراضه؟ وهل في حل من جوه الصيدلية ولا لأ؟ هو ده موضوع حلقتنا النهاردة. أنا عمرو أبو بكر وأنت بتتفرج على من جوه الصيدلية. يلا بينا نبدأ. يلا بينا. الناسور الشعري المعروف برضو باسم الناسور العصعصي أو كيس الشعر هو عبارة عن كيس أو قناة بيحتوي على شعر، وبتظهر في الغالب في العقد الثاني من العمر. موقعها فين؟ موقعها بيبقى أسفل الظهر عند العصعص، عشان كده بيسمى عصعصي. تمام، العصعص ده اللي آخر حاجة في الظهر. الناس اللي عندها الناسور بيعانوا من آلام وإفرازات دموية بصورة مزمنة، وبيظهر الموضوع ده بشكل مفاجأة. ممكن يبقى على شكل خراج بيسبب ألم حاد جدا وتورم أسفل الظهر وإحساس بالجبد كده، إحساس بالفي شد. عشان نفهم اكتر المرض ده بيحصل ازاي او ممكن يحصل لمين، خلينا نتخيل ان انت لما بتقعد جسمك كله بيحمل على ايه؟ جسمك كله بيحمل على الارداف. طيب الشعر اللي موجود بين الارداف وفي الظهر نتيجة الاحتكاك بالملابس بيقع بين الارداف. لما بيقع بين الارداف بيبدأ يخش في القنوات العرقية، القنوات اللي بتطلع العرق. تمام، وبيبدأ يخش جوه. أول ما تخش الشعر داخل الغدد العرقية اللي موجودة في الجلد يبدأ تكون الناسور. ليه؟ لأن الجسم بيعتبر إن الشعرة دي حاجة غريبة وبيبدأ يحاربها. فده بيبدأ يضغط على الكيس لجوه. فلما بيبدأ يضغط على الكيس لجوه، الكيس ده بيوسع. لما بيوسع بيبدأ ياخد فيه شعيرات تانية، فيبدأ يلم كل الشعر اللي موجود فيها. ايه اللي بيخلي الموضوع ده يزيد؟ بيبدأ يزيد جدا لانه هو بيزيد مع الناس، بتلاقيهم بيزيد مع الناس المشعرين، بيزيد مع الناس اللي هم وزنهم زايد او عندهم بدانه، لان ده بيزود الاحتكاك. بيزيد مع الناس اللي بيتعاملوا مع المنطقه دي بعنف شويه، بيستخدموا المناديل الورقيه، انتوا عارفين بينشفوا وبيلاقي فيه عنف شويه. فده كله ممكن يكون سبب من أسباب الناسور الشعري. زي ما قلنا، الألم اللي بيصاحب الناسور الشعري ده هو انتفاخ وتورم واحمرار وخروج قيح أو دم. القيح ده اللي هو الصديد، وطبعا عشان فيه صديد بيبقى فيه رائحة كريهة، ولما تلمسه يا ويلك بتحس ان دماغك ضربت، او اي حد يلمسه لك او تيجي تقعد. طبعا عشان هو الجسم بيبدأ يحاربه، فده بيخلي جسمك يطلع سخونة، فبتبدأ تسخن، اللي هو بيبقى عندك الحمى. طيب دي الأعراض. هو بالظبط كأن عندك خراج، والخراج ده فيه جوه لامم شعر، والشعر ده عامل صديد. طيب أنا لو عندي الموضوع ده أجري بقى على الصيدلية واخد أنتيبيوتيك مضاد حيوي، يا دكتور اديني مضاد حيوي. هقول لحضرتك ان انت لو خدت اي مضاد حيوي، المضاد الحيوي ده مش هيجيب نتيجة. امال ايه اللي هيجيب نتيجة؟ طيب هقول لحضرتك ان الناسور الشعري ملوش حل غير انه الجراحة او الليزر. عندنا ثلاث انواع للجراحة وفي الليزر. طب ايه هم يا دكتور عمر؟ هقول حضرتك صلوا بس على النبي. طيب خلينا ناخد اول واحدة اللي هي الشق والتفريغ. الشق والتفريغ دي ببساطة بتبقى حاجة كده بسيطة مش عملية، يعني حاجة بتخدير موضوعي كده. الدكتور بيجي كأن دي لو هي دي حباية مثلا، الدكتور بيجي يفتحها، يعصر، يفرغ، يشيل الشعر اللي جوه، ويبدأ يعمل ايه؟ ينشف ويطهر ويسيبها مفتوحة كده، يحط لك عليها شاشة من بره ويقول لك حضرتك روح وتجيلي كل يومين 3 كده تغير على الشاش. طيب الموضوع ده بيقعد لحد قد ايه؟ بيقعد almost من 3 ل5 أسابيع تبدأ حضرتك تغير الشاشة. وده من ضمن عيوبها او سلبيتها ان هي انت محتاج تقعد فترة طويلة تقعد تغير على الجرح، لان الجرح بيفضل مفتوح. الحاجة التانية حاجة اسمها
التوخيف. التوخيف ده بالظبط بيشبه الاجراء الجراحي اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده. الدكتور بيجي يفتح يشيل الشعر وينظف، بس بدل ما بيسيبها مفتوحة بيجيب حروف البتاع وبيبدأ يربطها او يبدأ يخيطها من جوه، فبيعمل حاجة كده زي الجيب. بيعمل حاجة كده زي كده بالظبط زي الجيب. طيب الجيب ده وبيسيبها مفتوحة وبرضه بتقعد تغير عليها. خلينا نقول ان التخويف دي انا بالنسبه لي بعتبرها هي افضل حاجه، لان هي بتتم بتخدير موضعي وبتتم اي جراح ممكن يعملها لك. هي مشكلتها ان هي ممكن تقعد لحد 6 أسابيع، تبدا لحد لما الجرح ده يلم. الحاجه الثالثه وهي دكتور بيجي برضو نفس الكلام، بيجي يشق ينظف يشيل الشعر اللي موجود، بس هنا الدكتور بيعمل ايه؟ الدكتور بيخيط الجرح. تخييط الجرح ده بيتم تحت مخدر، تقريبا مخدر كلي، فبيبدا يبدا يخيط الجرح. لكن احتماليه ان يكون صديد جوه او يكون حاجه او ما تكونش نظفت احتماليه كبيره، واحتماليه ان هو ترجع تاني تلتهب فدي احتماليه كبيره جدا، فمضاعفتها اكتر بكتير من الطرق السابقه. ده بالنسبه للثلاث عمليات الجراحية. في عملية الليزر ودي حاجة جديدة مش كل الناس بتعرف تعملها، وبتتعمل في الأماكن الجمالية، بتكون تكلفتها عالية شويتين. بيبدأ يفتح فتحة قد الإبرة كده، بيبدأ يدخل منها المنظار، بيبدأ يدخل منها الليزر، بيبدأ يكوي كل المكان اللي جوه، ويبدأ يطلع ينظفها لك ويسيبها وشكرا. الموضوع ممكن بعد 2-3 تبدأ تروح شغلك ومش محتاج اي حاجة تانية. خليني اقول لكم على معلومة ممكن تضايق الناس اللي بتشوفني دلوقتي. احتمالية لو انت جالك النسور الشعري مرة، ففي احتمالية ان هو يجيلك مرة تانية تقريبا 50%. طيب اعمل ايه عشان اقلل فرصة تكرار الاصابة بالنسور العصعصي؟ هقول لحضرتك. اول حاجة لازم، هو الموضوع ايه مشكلته؟ ايه مشكلته؟ عرق، احتكاك، شعر، قلة نظافة. هايل كده زي الفل. طيب او ضغط من السواقه. لو انت بتسوق كتير يبقى تقلل السواقه. لو انت بتعرق كتير تبقى بتحاول انك تستخدم ده، او تحاول دايما تغسل او تاخد شاور بشكل مستمر، وبتستخدم مزيل عرق. حتى ممكن تستخدم مزيل عرق او حتى حاجات اللي هي مانع للتعرق. طيب لو انت جسمك مليان شويه حاول تقلل الوزن شويه. لو انت في موضوع الشعر ده حاول تظبط امورك ان هو يبقى الموضوع كل اسبوعين زمن بتشيل كل الشعر اللي موجود بين الارداف واعلى الارداف، بحيث ان الشعر ده كله يتشال، سواء بقى اذا كنت هتحلقه او اذا كان بالليزر او اذا كان بالكريم. لازم يتشال بشكل تام جدا كل 15 يوم. طبعا هتتجنب انك تسوق او تقعد لفترات طويلة، وبكده ان شاء الله انت بتحمي نفسك من امكانية انك تصاب بالنسور الشعري او امكانية ان هو يجيلك مرة تانية. هنا ابقى وصلت لنهاية الحلقة. موضوع النسور الشعري ده ناس كتير جدا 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 بتتألم بتتعذب. الله يكون في عونكم. انا عارف ان الموضوع صعب. كنت اتمنى يكون عندي حل من جوه الصيدلية اقوله لكم يكون بسيط، لكن للأسف الحل لحد دلوقتي هو حل جراحي فقط. أتمنى الشفاء العاجل لكل الناس اللي بتشوفني. أتمنى الموضوع يكون فاتكم. ما تنسناش من صالح الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.